هذيك زهره اختك ما مربياش، خاص باك وامك يعاودوا لها التربيه. مالك منير؟ شكون اختي في خواتاتي؟ ياك لاباس على هاد الهضره؟ ايوا راها باينه شكون اختك في خواتاتك. راني كنهضر على نوريه، زعما مولات العقل. ايوا منير، حدك تما وعرف واش راك تخرج من فمك. كيفاش خاصها يعاودوا لها التربيه؟ واش راك تعرف على من راك تهضر ولا راك تهضر على اختي نوريه؟ راني عارف على من راني نهضر، راني نهضر على نوريه. سمعتها يا لاله تقول لما يا السحاره يا المشعوذه، راني غير حشمت شويه. شوف نقول لك منير، انا واخا ما كنتش واقفه معاكم وما سمعتش واش قالت نوريه، بصح نحلف عليها اما تقول لاله هاد الهضره. انت سمعت نوريه خرجتها من فمها ولا سمعت لاله اللي كتهضر؟ سمعي نقول لك زهور، اختك راها تجاوزت الحدود بزاف. باش تنعي تما بالسحاره بزاف عليها. داك الشيء لا موالفينو عندكم في الدار، حنا راه ما عندناش. ايوا على سي منير، قالك السحر موالفين به نتوما. علاه بالسلامه، فين عمرو شديتني ندير لك شي حاجه؟ لا انا ولا عائلتي. يبان لي تحلك الفم منير من جيت في وسط طاسيلتك. ايوا شوفي نقول لك زهور، راه حنا غادي نوليو نسكنوا مع ما سمعتي، بغيتي ولا كرهتي ولا ما عجبك حال، ها داركم واللي جمعنا يفرقنا. ايوا واخا سي منير، حتى هادي هضره عندك تبقى تجي تطلب وترغب كي الكلب. عندك منير، شت نقول لك انا غادي نمشي، وهاد المره بلا رجعه، غير واحد في الطلاق. راني نستنى حساب لك منير من مور هاد الهضره اللي قلت لي غادي عاد ناكل عندك الخبز. كملت انا وياك صافي سالينا. انا كان يحسب لي درت الطريق بيني وبينك باش نبداو حياه جديده، وانت تبان لي درت القرون وتفرعنت. قالك لي جمعنا يفرقنا. ايوا هي الاولى السي منير، يلا بدي بيها. سيهام، مالكي جامع حوايجك؟ ها واش راكي تجمعي الحوايج ديال المشتى ولا؟ لا ما راني نجمع حوايجي، حيت حتى انا ما بقى لي والو وغادي نمشي عند دار عجوجتي. راني هضرت انا ونور الدين وتفاهمنا. كيفاش تمشي عند دار عجوجتك؟ الناس تقولك نمشي عند دار راجلي وهي تقولك نمشي عند دار عجوجتك. واش هاد الشيء على من تفاهمتو ولا؟ ايوا ياك نتما قلتي لي زعما شدي له الخاطر وسايسي معاه. ايوا راه حنا نسايسو وراه حنا نتبعو داكشي اللي قلتي لنا وداكشي اللي قال لي هو. قال لي لا بغيتي زعما كاين نوليو كي كنا ونردك لعندي، خاصك تمشي عند ما وحتى نشوفك تروديتي وليتي مزيانه. قلت له سيدي في خاطري داكشي لا ما راني نقلب حتى انا راني بغيت نولي مزيانه غير على مسبت ولدي باش نجيبوه لعندي، وهاد المره الا جابوه ولا هو راجل يخرجوا معاه برا البلاد. يا انا واش قلت لك تفاهمي معاه تمشي تعيشي عند امو بلا به هو ولا؟ نبهد ليه. كون عرفتي كي ديري تهضري لو كان راه جا هو برجليه، ماشي صيفطك عند امو تقرصني لها تما وتقرصني على خواتاتو. سمعي لعندي، ما عندك فين غادي تمشي، سمعتي ولا؟ اما هو الا شافني مشيت تما غير سيمانه ولا جوج وغادي يجي. انا غادي نعرف كي ندير نتصرف مع دوك العنقروشات اللي راهم تما عندي في الدار، كي عجوجتي كي بناتها. لا باينه غادي تعرفي كي ديري تصرفي معاهم. غير ورديه ورديه وانتي عاود تبقاو كل نهار الحرب والقتال، بقاو كل نهار نجيو نسلكو ولا؟ يا انا عندي الربح تجمعي لي هنا في الدار، واكله شاربه معززه مكرمه، وفوق ما جا ولدك هي هذيك، وراه ما غاديش يطول. شحال قدو يطول؟ شكون اللي غادي يهزولو؟ ينوض يخدم ويخليه زعما مع شي وحده ولا مع تربيه له ولا يقد عليه هو؟ اما واش نور الدين غادي عاد تربي له الحساب؟ واش راه يربي ولدي نور ولا داير نور المربيه؟ راه باينه داير له المربيه وراه مهلي فيه، ولو كان برزتو. لو كان راه ردو للبلاد. نور الدين الغرض ديالو بيا انا باغي يربيني، وانا والله لو وصل داكشي اللي راه باغية والله حتى ندير له كثر ما درت له المرة الاولى. غير خلينا اما راني عارفه درك على من راه يقلب، غادي نعطيه داكشي اللي راه باغي، ولكن انا غادي ندي به ال double ديال داكشي اللي راه باغي بيا انا. سمعتي؟ سهام، سهام راني عارفه واش راه يستناك في ديك الدار، وحساب لك يكون محرش حتى امو يقول لها فوتي عليها يا الصيرات، وباش نشوف واش راها نيشانيه غادية معايا ولا لا. ايوا بنيتي نصيفطك عندهم كير ورده وتولي عندي مدباله. معليش اما كي قلت لك سيمانه ولا زوج فايته، غير خليني ندير داكشي اللي قال لي راسي. شتي نور الدين الا ما خليتوش يتمشى كي الهبل في الزنقة انا ماشي سهام. ايوا الا قدا بهاد الشي هذا دبر راسك، غير واش تا هي خليه بعدا حتى يدخلك، وديك الساعة ترديه هبيل. ونساو ما داروا فينا، طوفونا هادي عام الله يلقيها لهم. ايوا ما دركي خاصنا نلبسو جلاليبنا ونمشيو عند لاله فاطمة ونعرضوا عليها ونكبروا بها. ايوا قال لك الحلاحه غلبت السحاره. واش تبان لك اما؟ ولدي ياسين، واش هاد الحس اللي راني نسمع في الدار؟ واش راه واقع؟ واش كاين؟ منير ما بغى يقول والو، قال لي شوف مع ياسين، وراني جيت عندك ولدي شرح لي واش كاين. ايوا با راك عارف ما الله يهديها، راك عارف خدايمها بلا ما نقول لك. غير شي حاجة بسيطة وقعت هي ونوريه، ايوا وداك الشي منير بحال اللي بقى فيه الحال على نوريه. ايوا ياسين ولدي من امتى حنايا الرجال كندخلوا في داك الشي ديال النساء؟ انا ما حسابليش هاد الشي هذا لو كان راني درت فيه. انا قلت غير شي نقاش راه بينك وبينو على شي خدمة ولا على شي حاجة. لا ولدي لا، عنده دار الغلط، ما خصوش يتدخل في هاد الشي، خلي النساء بيناتهم. امك غدا من غدا هي ونوريه يوليو يهضروا، الله يهديهم وصافي، الله يهديهم. ايوا راك تشوف با، اهضر مع منير، اقول له هاد المرة راني فوتها له، المرة الجاية ما غاديش تخرج على خير، يخلي مرتي عليه في الثقة كيف ما انا محترم له المراة ديالو. لا ولدي كون كهاني، راني غادي نهضر معاه. وبغيت نقول لك با، راني ناوي نرحل انا ونوريه، ما بقيناش لاقيين راحتنا في هاد الدار هادي. حتى انت ولا ياسين بغيت تخوي علينا الدار؟ ايوا صافي راه حنا هضرنا وقلنا لك زعما غادي نهضروا مع منير وما يعاودش يتدخل في هاد الشيء، وحتى امك غادي نهضر معاها. لا با لا، واخا غادي تهضر معاهم كاينين شي حوايج كبار على هاد الشيء هذا، وانا بين عرفتهم راسي تقال عليا وما بقيتش مرتاح. كاينين جي وجوه با في هاد الدار ما راني حاملهم ما راني قابلهم نشوفهم. با بغيت نقول لك حضر راسك بزاف. ياك لاباس ولد ياسين؟ الا عندك شي حاجة وراك عارفها قولها لي باش نصلحو هاد الشيء هذا حسن ما يكبر. يا ودي يا با، اللي عطا الله عطاه، شحال قدك ما تصلح. من بعد با وغادي نقول لك ما بقى قد ما فات، وغادي تعرف حتى انت الحقيقة وعلى من راها مبنية هاد الدار.